لا تقول لي بارسا ولا ريال، بركان في البال، بركان في بال البراكنة، بركان في الريمونتادا. هذا بركان يقول للريال انت لست وحدك المتخصص في الريمونتادا. البراكنة عندهم الريمونتادا، البراكنة. مقابله تاع رياضه، انا نظن نقول لك، انا نسالك سؤال، كاس القارات وما يحطوش فيها الخريطه. صح، ياك هو اسمها كاس القارات وما يحطوش فيها خريطه. وزيد لك ثاني، imagine انت كل فريق كل نادي يدير الخريطة تاعو، ويجيك نادي انت تلعب معاه من la Chine، ما يكفيش تريكو باش دير الخريطه، la Chine كبيره. ايه ده؟ ايه ده؟ المجتمع ده. عبرناهم في الميزان، لقينا فيهم غلسان، ناقصين منافقين، قلوب شرانية، ما خلاو ليهم شان، هذا غدر هذا خان. واش هادي رجلة فيكم ولا قفوزية؟